تفضل تفضل سيد فاروق. لك شوف بدك تشوف. لك هلا هلا بتعرف، تفضل تفضل، اهلا وسهلا. يلا. اهلين وسهلين. شرف شرف ارتوي. احكي ام جبري، قولي له لفاروق. أنا طلبت شوفك أخي فاروق. خير أختي. الله يجعلك بخير، خير إن شاء الله. أول شغلة أخي فاروق، بس بدي منك إنك تروق وتسمعني منيح مشان أعرف أحكي. أختي مشان الله تحكي، شنو بلش الفار يلعب بعبي ها؟ إيه إيه إيه، على عيني على عيني. شوف أخي فاروق، عدم المؤاخذة، يعني أحكي، أنت ما فيك البلا، يعني أنت فيك أولاد، العوقة مو منك. انت شو عم تحكي لك ام جبري؟ مو انت حكيتي عكس هذا الحكي؟ بلا اخي والله بلا انا اللي حكيت، بس والله والله كان مغلوب على امري ومجبوره. ومين جابرك اختي؟ مين جابرك؟ الله لا يوفقها الهي، الله لا يوفقها الحربايه. حرمتك نعمت. لك شو؟ شلون صار هيك؟ شلون؟ صلي على النبي، صلي على النبي مشان احكي لك كل شيء بقى وارتاح. اللهم صل على سيدنا محمد، مشان الله تحكي. هي هي كل هالشي عملته نعمت، كل المصايب من تحت راسك ام جبري. وحياة الله يا اخي فاروق هي هي الحقيقة، واقسم بالله العظيم وبكسر الها اني ما زليت عليك بحرف واحد، واذا بدك بحط ايدي على المصحف الشريف. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. وانا كل الوقت ماشي وراها العمياني، لك كذبت اهلي وكذبت ناسي، تطلع هي الكذابه وهي رماية البلا. دخيلك يا اخي فاروق، الله يوفقك، روح الله الله يوفقك، ما تعملني ذنب اكبر من ذنبي. عليم الله لا اطلع بروحها، خذ لي طريق ابو جبري. روق يا اخي، لا خذ لي طريق. الله يعطيني العافيه. جبري روح لهذاك الناحية، روح لهذاك الناحية. يلا لك ابو جبري، تفضل تفضل، يلا. ايه تفضل سيد فاروق، شباب صلي على النبي، روق. يا لطيف. فوت اخي فوت. نعمات، وين نعمات؟ خير اخي شباب، كرمال الله وينها؟ استهدي بالرحمن لك ابني، شو القصة؟ نعمت راحت على بيت أهلها. فاروق، يا شو فاروق، خير ان شاء الله، شو في؟ خلينا نمشي من هون بسرعة، يلا. ليكي إذا بتفتحي تمك بكلمة وحدة بس ما بتلومي إلا حالك، شو فهمتي؟ حاضر حاضر. ولي على قامتي شو صار فينا؟ ولي على قامتي شو صار فينا؟ وين نعمت؟ نعمت، نعمت. أهلين وسهلين، صار خير، شو في؟ وين العاطلة؟ ما أنا هون، ما إجت لعنا. وعم تكذب كمان؟ تطلع من البيت من غير شوري، والله لعدمكم اياها والله. لك طول بالك، احكي لي شو القصة، والله قصفت ركبي. بنتك خابصة الدنيا بالباطة بنت عمي. بسم الله، اسمع لك فاروق، فاروق روحي ديكي ملايتك ونادي لابوك. يلا حاضر امي حاضر. أوا. فاروق فاروق، شو صار معك يا اخي؟ ما لقيتك بيت حماية هالكذاب الواطي. طب قل لي شو صاير بينك وبينها؟ لك ايوب، نعمة طلعت ورا كل مصايبنا وانا عرفت كل شيء. لك شو عم تحكي انت؟ يعني كلام اخواتك طلع مزبوط؟ ايه سيدي، وانا مثل الاطرش بالزفه، لا عم شوف ولا عم بسمع. طيب كيف جرى وامنت وصدقت لك اخي كيف؟ وطلعت بجيب اولادك ايوب، طلعت بجيب اولادك، كل هالوقت عم تضحك علي وتكذب علي وتقول انه العاقه مني. فاروق فاروق، مصيبة مصيبة يا جماعة. شو في؟ شو صاير؟ هي ام فايز قال خطفوا الولد من عندها. هدي شو بنا؟ هو اخي هو. جيتي لك عارفة؟ يا باطل. تضربني يا فاروق؟ ولسه بدي افسخك شقفتين والله. لك قولي لك ليش عم تضربني؟ لك بعد هيك بعد يتدخل فوت يا غرفتي، فوت يا غرفتي. ليش عم تضربني ليش؟ لسه بدي ريح الخلايا منك يا واطية يا كذابة. لك شو مفكرني مالي اهلي دافعوا عني؟ لك لك انا ما بجيب اولاد يا عيبة، انا ما بجيب اولاد. شو؟ كذابين تعتبرني كذابين؟ لك لسه عم تكذبي، لسه عم تكذبي يا بنت الكلب. فاروق استهدي بالرحمن. لك يا ابني طول بالك يا. شو رح نعمل هلا؟ بدك تروح مرة مبردة؟ طب شو ساوي؟ مشان اروح عند شو اعمل؟ لك فاروق، فاروق لا عيب ما بصير. حسبي الله ونعم الوكيل. خير شو في؟ شو صاير لحتى بعتي وراي بهالسرعة؟ صهرك فاروق كان هون مو طافس بعيونه، خايفة يعمل له شي كاينة بنعمة. ليش شو عاملة نعمة؟ لك شو مساوية؟ والله ما بعرف، والله ما بعرف. والله يا أبي ما فهمنا عليه. خلينا نكون محضر خير أنا وياك، امشي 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 شرفي لشو؟ هيك وطيتي راسي بين الخلايق وانتي ورا فضيحة أم فهد، ما هيك؟ انتي أنا. ايوه بس كان بدي اياك توصل للزعامة. لك الله لا يوفقك، لك الله لا يوفقك انت والزعامة. شوفي لوين وصلتي. لك الله لا يوفقك لك نعمة. أنا عملت كل هالشي مشاني ومشانك، لأنه الكل بيعرفوا إنه العقب مني أنا. الحق علي إنه بدي إياك تصير زعيم الحارة وسيد راس الكل. وفرحانة بحالك على العمايل؟ لك الله يعدمني إياكي. إيه؟ سامحني يا فاروق، سامحني، الله يوفقك. والله عملت هالشي كله لأني بحبك. يلا يلا. شو في لك يا أيوب؟ شو في؟ ما بعرف شو القصة. جد نعمان؟ ليك شو واصلة بيناتهم للشيطان الرجيم. افتح يا فاروق، افتح، الله يرضى عليك. افتح فاروق، افتح لنفهم شو صاير. لك فاروق رد علينا، ما بصير هيك. افتح يا ابني. ما حدا دخل عمي. شو في لك فاروق؟ احكي لك اخي؟ احكي لك عمي، احكي. والله يا عمي طلعت بنتك ورا كل مصايبنا من بادية لتالية. هالحكي مو مزبوط، مو مزبوط بنوم. اكيد اهلك عم يرموا بيناتكم. والله يا مرت عمي انا هيك كنت محسب، بس القصة طلعت اكبر من هيك بكتير. شو معنى الحكي لك عمي؟ المعنى عمي نعمت حتضل محبوسة بالأوضة لحتى نعرف الحقيقة. عمي أنا بدي آخذ بنتي معي. اسمع عمي، لو القصة طرانة بين حرمة وجوزها بتاخذها من عيني هي بالهي، بس القصة مثل ما قلت لك أكبر من هيك بكتير، ونعمت ما لها طالعة من هي الأوضة قبل ما العالم كلياتها تعرف الحقيقة. معقولة؟ معقولة يا ربي كل هالبلاوي تطلع من هالمغضوبة؟ والله ما عم صدق، ما عم صدق. غير هالحكي عمي؟ والله غير هالحكي ما عندي عمي، مش عاد دايق مشبري. فيكم تروحوا لعند منا وتسألوها، هي بتقلكم على الحقيقة. والله واللي اسمه الله إذا بيطلع هالكلام كذب ما تلوموا إلا حالكم يا بيت أبو العز. والله يا مرت عمي كله بالدليل والبينة، ويا حواجبه يا عيونه، كله على المغتسل بيبان. ماشي فاروق، بس إذا بيصير شي على بنتي لا تلوم إلا حالك. هالحكي حطه حلا بإيدنك. امشي ام تحسين. معقولك فاروق كل هالشي يطلع من نعمات؟ دخيل اسمه يمهل ولا يهمل. شو هالكلام اللي عم بسمعه بتحسين؟ لكان بيهون عليك يا زعيم انه بنتي تضل محبوسة عندهم، بيهون عليك؟ روق روق، اتركني القصة الي، انا رح شوف فاروق فهمني شو السيرة. انا جيت وعامل لك اعتبار انك زعيم للحاره، بس علي الحلال اذا بيصير شيء لبنتي كل بيت ابو العز ما رح يكفوني. قلت لك هدي، وحد الله واستهدي بالرحمن. ماشي لنشوف. خلص عندي، هات قهوة يا عزو. شو صار معك يا حرمة؟ لك احكي شبكي. الجبري حكت نفس الكلمة، بس مو غريبة يكون ملعوبة بعقلها. وبلكي طلع الكلام مزبوط، ساعتها وين بنروح بوشي قدام الخلايق؟ وين؟ روق يا رجال، ان شاء الله بيطلع الكلام كله مظبوط. روق؟ لك منين بده يجي الرواقة؟ منين؟ أنا أعوذ بالله من كلمة أنا. من بعد الكلام اللي سمعته منكم خلوني أقول لكم إنه بنت أخونا بتحسين الله يصلحها ويهديها هي المحوة وهي الغلطانة. وهي غلط يا خال، من ورا غلطاتها كرفتت عيلي بحالها. بس أنا ما رح صدق وآمن لحتى أسمع الشهود بأذني. طيب يا جماعة الخير، بكره من الصبح نسمع الشهود ببيت ابو جبري، وبدي اشوف بنتي كمان واخذها لعندي على البيت. لا هي بدك تسمح لي فيها، المستوره لساتها حرمتي وطالعه من بيتي ما في. بس اذا بصير عليها شيء او بتضلها محبوسة في الي كلام ثاني. لا ما اقول لك فكر، ما حدا حيقارشها، بس اذا بنثبت انها غلطانة قدام الكباريه رح تنال جزاتها ومنفجوا خميك كمان. خلصنا عمي ابو تحسين، خلصنا، خذ حقك وعطي العالم حقوقها. تحسين الله يرضى عليك، روق ومثل ما تفضل اخي الطاهر، بكره ببين كل شيء. قال يا حواجبه يا عيونه على المغتسل ببان.